اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، وبالقرآن إماما، وبالكعبة قبلة، وبالصلاة فريضة، وبالمؤمنين إخوانا، وبالصديق وبالفاروق وبذي النورين وبالمرتضى أئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. مرحبا بالصباح الجديد وباليوم السعيد وبالملكين كاتبين شاهدين عادلين حيكم الله تعالى فيه غرة يومنا هذا اكتبها في أول